السلام البنات، اليوم غندير معكم واحد البطبوط كيجي لذيذ بزاف. عرفتي كيجي واعر الصراحة. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي، هانتوما عامر. شوف جربتوا عجبكم، ما تنساوش ال like وما تنساوش التعليق ديالكم وال partage. غندوزو دابا للمقادير. عندي هنا زلافه ديال ال force وزلافه ديال فينو، غنخلطهم وغنزيد عليهم واحد المعلقة ديال سكر سنيده ومعلقة ديال الملحة. هاد البطبوط كيتعجن غير بالمعلقه، هادشي باش زوين وساهل الصراحة حتى لاخر لحظة وتنوضوا دغيا ديروه. غنزيد دابا الخميره، غندير واحد المعلقة تقريبا ونص، حيت دابا الجو بارد، اما الا كان الجو سخون تقدروا ديروا غير معلقه واحدة صافي. غناخذ الماء دافي هو باش غنعجن وغنخلط غير بالمعلقه، غنخلط مزيان حتى غتجمع ليا العجينة، ومن بعد غنغطيها ونخليها ترتاح شوية. من بعد انا رجعت ليها عاودت خلطتها مزيان بيدي. كما كتشوفوا العجينة ولات عندي هي هذيك عجينه رطبه تكون وملسه. دابا غندهنها بالزيت وغنغطيها بالبلاستيك وغندوز باش نوجد الحشوه. الحشوه عندي هنا واحد جوج بصلات، واحد نص فلفله حمراء ولا ديروا وحده خيزوه وحده، شوية الكفتة تقريبا 10 دراهم. غنقطع هذيك البصله ونحك داك خيزو والفلفله حتى هي غنقطعها. غندير هادشي في المقله يتشحر، راكم عارفين كتزيدوا التوابل، المهم العطريه اللي عندكم، الكمون، البزار، شوية ديال الهريسه، الربيع، كتزيدوا شوية الزعتر. خليت داكشي يتشحر مزيان مع الزيت حتى برد، زدت الكفتة حتى هي، خليت داكشي يتشحر مزيان. من بعد حيدته خليته يبرد. دابا رجعت للعجينه كما كتشوفوا هنايا شكلت منها كويرات، خرجوا ليا تقريبا شي 8 هكاك صافي. دهنتهم بالزيت، غطيتهم بالبلاستيكه، خليتهم يرتاحوا بلا ما على بال ما بردت ليا ديك الحشوه. دابا هنايا غنبدا كما كتشوفوا غنبدا كل وحده غنقرصها غير شوية من الجناب. ها نتوما تبعوا معايا مزيان. وغناخذ شوية من الحشوه غنديرها الوسط وغنجمع الجنيبات كما كتشوفوا بحال شي كموسه. المهم غنجمعهم غير بشوية بشوية. هنا ما غنديرش الزيت لحقاش الا درت الزيت ما غتبغيش تجمع ليا. نفس الشيء غندير لهاد الكويرات اللي عندي كاملين، غنديرهم من الجناب وغندير شوية الحشوه الوسط وغنسد سميتو. تقدروا تديروا شوية الطحين هو باش غتسرحوا هذيك سميتو، حيت الا درتو الزيت ما تبغيش تسد لكم من الجناب. هانتوما كتشوفوا كنجمعها بحال شي كموسه. ملي كملتهم كاملين انا دابا غنسرح الاولى اللي بديت بها، كنقرصها غير شوية وكنحاولوا معاها باش ما تثقبش صافي. كنكون درت المقله الثقيلة فوق البوطه كتسخن مزيان، كنرشها بشوية ديال الزيت وصافي. كنحط البطبوطه ديالي كطيب، كنخليها كتشد راسها وعاود كنرشها بشوية الزيت وكنقلبها للجهة الاخرى. كنبقى نرش مرة شوية الزيت وانا كنقلب باش كتجي بحال هكا لون محمر، لون ذهبي، وكتجي البطبوطه ديالنا شهوة منها. يا سلام مع شي بريريت ديال اتاي بالشيبه. وها هو واجد كما كتشوفوا، دغيا دغيا ساهل ماهل. الى عجبكم كما قلت لكم ما تنساوش j'aime و partage وشي تعليق زوين بحالكم. يلا بسلام عليكم حتى الفيديو الجاي.